أريد أن أسألك سؤالا دكتور طارق، ما الفرق بين العقل الواعي والعقل اللاواعي؟ وكيف يمكننا استغلال الاثنين معا؟ فلتنتبهوا إلي، سأضع لكم مثالا لن تنسوه أبدا. ما الفرق بين أشكالكم الخارجية والفرق بين الغرض الأساسي من الحياة؟ هل تعلمون ما هو الفرق؟ تخيلوا معي، إذا كنتم أنتم تفكرون فقط بالعقل الواعي فأنتم تفكرون بأشكالكم فقط، ولا تعلمون الغرض الأساسي من الحياة. أولا يجب علينا أن ندرك أن مسمى العقل اللاواعي أنه مسمى بشري، ولأنهم لم يتمكنوا من إدراك كل ما يقوم به أسموه بالعقل اللاواعي. وأيضا يحمل الكثير من الأسرار التي لم يكتشف إلى الآن. إن أفضل طريقة لاستغلاله وتشغيله معنا في الحياة هي استخدام الخيال. سأقوم بالاستعانة بالبحث كيف يمكنني استخدام الخيال في التعلم. الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. بنتأمل ما قال الدكتور طارق. الدكتور طارق قال العقل الواعي بمثابة الشكل، والعقل اللاواعي أو العقل الباطن بمثابة الغرض الأساسي من الحياة. طبعا الغرض الأساسي من الحياة بالنسبة لنا يعني بيكون موضوعها جدا قوي، بيكون هبة نعتبرها احنا هبة الله، انه اعطانا عقل لاواعي او عقل باطن بقدرات هائلة. هل من المنطق ومن العقل ان احنا ما نستخدمه؟ تخيل حد جاب لك دفتر في سحري ما يتميش الورق حقه، تخيل انت ترجعه تكمل المهمة وترجعه فاضي، يعني ترجع الدفتر الذي الورق حقه ما تكملش وفيه سحر عدم انتهاء الورق، أنت تقول خلاص تعال أرجعه ماشي استهلك أي ورقة. تماما مثل ما نتعامل مع العقل الباطن، شيء خرافي موجود معانا وإحنا ما نستخدمه وما نقدره ونقدر قدرته معانا لمساعدتنا أساسا، فهو غرضه أساسي لأجلنا إحنا نستخدمه لأجل نوظف أشياء جدا كبيرة في الحياة. طبعا جاب في نهاية المقطع الدكتور طارق قال نشغله بالخيال. طبعا العقل اللاواعي من مزاياه أنه لا يميز بين الحقيقة والخيال، يعني أنت بتتخيل يعتبره شيء واقع، يعني كأنك تخيل تجيب أحداث يعتبره كأنه شيء واقع ويحدثه في له تأثيره في جسمك. طبعا هل أنت إذا جينا بالمنطق نتفكر بالعقل الواعي، هل إحنا بنتحكم بأشياء بنبضات قلبنا؟ هل إحنا بنتحكم سريان الدم في أجسامنا؟ هل إحنا أشياء جدا كثيرة جدا ما إحنا ما نتحكم في أي شيء منها، فقط إن إحنا نعرف إنها تمشي الأمور بها بشكل طيب. تخيل معي إنه ممكن إحنا نمشي الحياة بشكل طيب في أشياء إحنا نحتاجها، مش بس إحنا ما نحتاجها مثلا أو ما ندركها بشكل أدق. بالأخير أكيد نحتاج نبضات القلب وكل الأمور هذه بتحدث معنا، نحاول إن إحنا نستغله. طبعا نستغله بالخيال. الخيال في السلسلة الخاصة بنا بيكون موجود في تقريبا في كل حلقة. في بداية أي حلقة بيكون معنا مسلسل كرتوني، المسلسل الكرتوني بيعطي حكاية معينة رسم الصورة بشكل تخيلي. طبعا الكل قد يقتطف أشياء معينة من كل درس إحنا بنشرحه. مثلا لو جينا مثلا للدرس السابق الدرس الحالي، في معانا بالأخير سمير قام بعملية البحث، ما أعرفش المعلومة، صار يبحث كيف أذاكر مثلا بالخيال أو أي شيء يحتاجه بشكل عام، أنه إحنا بنتعلم أي شيء، يعني يمكن ربما صورة تخيلة نتخيلها بشكل مباشر ونروح نتخيلها إحنا، أو مسلسل كرتوني نشوفه ونتخيل أشياء معينة ويصير الصورة الذهنية موجودة معنا. ميزة الخيال أنت الذي بتحدد الفكرة، وأنت الذي بتحدد الشكل الذي تحتاج ترسم فيها الخيال الذي أنت تحتاجه، وأيضا أنت الذي بترسم الإطار وطرق الحركة وأيضا الألوان وكل شيء أنت بترسمه في الخيال أنت بشكل كلي. طبعا احنا بنعمل صورة تخيلية بالخرائط الذهنية وبنبدأ
نراجع أول درس إحنا بدأنا فيه، كان رسمة بشكل إنسان، بشكل مخطط ذهني بشكل إنسان. طبعا الموضوع كان مقصود لغرض الخيال بالضبط، نبدأ إن إحنا نتخيل خريطة ذهنية تشبهنا إحنا، تشبهنا يعني في معها رأس، في معها أيدي، في معها أقدام، في معها قلب، بحيث ان احنا نبدا ندخل في الخرائط الذهنيه بصوره تخيليه مألوفه، يعني نحس ان الخريطه الذهنيه هي مننا واحنا منها، بحيث ان الخريطه الذهنيه هي معناتها معلومات تتخزن فيها اشياء عظيمه، ونتخيل الخريطه الذهنيه شيء عظيم وايضا يشبهنا، وايضا بنخزن فيه معلومات ومعلومات عظيمه، بحيث ان احنا نبدا في الخرائط الذهنيه ونبدا نتعلم كل العلوم بالخرائط الذهنيه، ونخزنها ونرتبها في ملفات او نرتبها في دماغنا، بتكون كل الامور موجوده معنا. طبعا نتكلم في موضوع كيف توصل لبنك المواقع. ابحث في جوجل بس بنك المواقع بدون انترنت، او تابع الوصف الخاص بالفيديو بتلاقي الرابط بنك المواقع بدون انترنت، بتدخل على الرابط وتقدر تحوله كتطبيق، وتبدأ تقدر تتابع اي الفيديوهات السابقة الموجودة في القناة، بتلاقوا فيها كيف بنحوله كتطبيق. بندخل الآن في بنك المواقع بدون انترنت، فقط بتنقر على الأيقونة الجانبية موجودة معانا، وتدخل على بيست سيرفيس 2022، تنقر عليها، بيظهر معانا الخرائط الذهنية، بتكون في معانا خرائط ذهنية 1، خرائط ذهنية 2، 3، 4. طبعا بنتعلم فيها كلها ونرسم في كل مرة شكل، وأيضا بنرتبها في سيرفر الخرائط الذهنية. بندخل على السيرفر الآن، احنا نقرنا على السيرفر، طبعا هو بيشتغل كتطبيق. إذا كان أول مرة بيظهر معك مباشرة في رابط، بندخل على مثلا احنا دخلنا في الدروس السابقة في موضوع الخرائط الذهنية رقم 2، يعني طبقنا في نمط الخرائط الذهنية رقم 2، بندخل عليها، بندخل على الخرائط الذهنية رقم 2، الانترنت جدا ضعيف. دخل معنا الخرائط الذهنية رقم 2، كان في معنا الدرس الأول وإحنا تكلمنا فيه إن إحنا بنينا. طبعا اللي ما كانش متابع معنا نحبذ إنه يتابع الدرس الأول. رسمنا فيها الخريطة الذهنية بشكل يشبه الإنسان، يعني مثلا لو جينا الآن نتأمل مع بعض، هذا العقل مثلا عقل، وكان في يد يمنى ويد يسرى، وفي قلب مثلا، وفي القدم اليمنى والقدم اليسرى. طبعا بنتخيل ان احنا هذا المجسم التخيلي من الخرائط الذهنية هذا يشبهنا، صح؟ يعني يشبهنا مع راس، مع ممكن ان احنا نضيف في الراس شوية عيون، على نخرة، على يعني انف، على فم، يعني نقدر نتخيل. يعني خلينا ناخذ هذا الصورة ونبدأ نتخيل فيها، ونحتاج احتياجات معينة، ونخلي هذا الصورة التخيلية تساعدنا. مثلا نحتاج ان احنا مثلا نقوي علاقتنا بالله، يعني الموضوع يمكن صعب عند البعض، انه مثلا احنا نحتاج ان احنا نقوي، وهذا مش الموضوع نحتاج دائما، نحتاج حد يذكرنا انه كيف تكون علاقتنا بالله قوية. يعني الموضوع قد يصعب على البعض، ما نتعلم مع بعض. طبعا مثل ما ذكرنا، الخيال، الفكرة والطريقة والاسلوب والهدف كله انت بتحدده من الصفر. احنا الان بنحدد طريقة، أنت ممكن تحدد طريقة ثانية، طريقة ثالثة، طريقة رابعة، كل الأبواب بتكون مفتوحة بالكامل. الآن بندخل مثلا هذا الصورة التخيلية، بنبدأ أن نحطها كأنه شيء تخيلي في أذهاننا. هذا الشيء التخيلي نفترض أنه حاجة عابدة لله، يعني ما دام هو يشبهنا ويشبه تركيبتنا، شيء يعبد الله، يعني عبادة مطلقة، وما يأمرنا إلا بما يرضي الله بهذا المعنى. ولا يعني إذا طلبنا، وأساسا احنا لما نتكلم بالعقل الباطن والعقل، هو أساسا شيء خلقه الله لأن يكون طاهر، يعني معنى أنه استدعاء لازم يكون في أشياء حسنة من أجل أنه يبقى مدى بعيد. إذا استخدمنا في أمور مش حسنة، بنلاقي أنه ممكن نستخدمها فترة وينتهي مفعولها وتنتهي الفكرة بسرعة، يعني لكن الموضوع أو تحصل هزة، قد تكون هزة ذهنية، هزة ضرر في جسمه. يعني الموضوع جدا قوي، نحن نتعامل مع العقل الباطن معاملة خيرة. احنا بنتخيل انه هذا الشيء طاهر. الخيال اول ما نبدأ ندخل فيه لازم نكون احنا بنوايا حسنة مطلقة. بنبدأ نتخيل ان هذا الشكل
أول حاجة إنه شيء مثلا حسن، إنه شيء يعبد الله مع عقل مع قلب مع كل الاحتياجات البشرية، بس شيء زاهد لله. وبيبدأ يشبك معاك بالخيال إذا أنت زاهد لله. مثلا هذه طريقة إنك تساعد نفسك إنك أنت تعبد الله لأجل تبدأ تدخل في الخيال نفسه. يعني تخيل معي أنت هذا الشكل بيبدأ يساعدك في الخيال لأي أشياء، وعنجرب نطبق هذا الشكل كيف يساعدنا في الخيال أيضا. نتخيل هذا الشكل، يعني بيقول لك إذا أنت تحتاج ترتبط معي للخيال لأني أنا أحتاج أساعدك في أمور الخيال، لازم تكون مثلي زاهد لله وعارف أوامر الله وتتبع كل الأشياء الذي أمرنا الله بها مثلي مثلك. يعني كأنه يقول لك هكذا العقل الباطن أو هذا الشكل أو أي تصور أنت بتبدأ تتصوره وتخليه المنطلق لأي خيال أنت بتتخيله. بنبدأ نتخيل مثل ما ذكرنا الصورة هذه ساعدتنا الآن في إن إحنا لو نحتاج نربط خيال معين، إنه أساسا الخيال بيسألك أنت أساسا إيش غرضك من إنك تبدأ خيال، تبدأ تدي له نوايا حسنة، تبدأ تشارك مشاركة حسية إنك بتدي نوايا حسنة، أتعلم لأجل أفيد الناس مثلا، وتبدأ من إنك تبدأ تجتهد وتساعدك وتخلي الخيال هذا يساعدك في تصور ويساعدك في شكل. مثلا تتخيل معه عيون، مثلا الشكل الموجود العقل معه عيون، معه فم، معه أذن يسمع، معه قلب يتحرك يعني يمكن يحس، ومع يد يمنى يد يسرى. طيب الآن بنبدأ نوظف مثلا بعد ما شغلناه في شغل موجود معنا بنبدأ نوظفه. طبعا في بعض الناس تحب توظفه مثل ما ذكرنا في الدرس الثاني، ذكرنا في الدرس الثاني كان في معانا كيف نحافظ، كيف نتحرر نخلي المعلومة محايدة. وكان ذكرنا انه ما نقدر ان احنا نخلي المعلومة محايدة اذا تمكنا من ان احنا نتزن ذاتيا. طبعا لو حاولنا ان احنا نخلي الخيال يساعدنا في الاتزان بحد ذاته، بيكون من الامور القوية جدا ان احنا نوظف الخيال في توظيف انه يساعدنا في الصحة، انه توظيف يساعدنا في التعلم بشكل في عدة علوم في نفس الفترة، مثلا بحيث ان احنا قد يكون في معنا ضغوطات معينة ونحتاج عدة علوم. مثل الطالب في معه عدة دروس وعدة مواد ويحتاج يدخل فيها كلها، بيكون الخيال جزء كبير مساعد ان احنا ندخل في هذه الامور كلها، ويقدر ينجح فيها نجاح مبهر، وايضا بيقدر يفهم حياته. حتى ما دام احنا ذكرنا ان الخيال إذا أردنا أنه يكون معنا للمدى البعيد لازم تكون نوايا طاهرة، نوايا صالحة، بحيث أنه يبقى معنا هذا الخيال للمدى البعيد على مدى حياتنا. تكلمنا في أنه كان معنا في التخيل بشكل الإنسان الخريطة الذهنية بشكل الإنسان عقله. نتخيل أنه مثلا لو نحتاج في الجانب الصحي، مثلا كنا مضيعين شوية الجانب الصحي، مثلا طريقة التنفس مثلا بأمر شائع أنه احنا طريقة تنفسنا مثلا بتكون غلط مثلا، يعني باب المثل يعني، ونحتاج ان احنا قد نشاهد فيديو مثلا باليوتيوب او اي حاجة، بس نبدأ نشغل الموضوع على الخيال. الخيال هو الامر الاقوى في تفعيل اي شيء احنا يمكن نحتاجه، ونحتاج ان احنا نتمكن في تمكن قوي. مثلا لو احتاجنا طريقة تنفس بطنية، ابحث طريقة التنفس من البطن، يعني قد يكون الاشغال والامور الحياة بتلهينا عن اشياء كثيرة من صحتنا، ممكن هذا الأمر قد ينفعنا أساسا. بندخل مثلا فيه، بتبدأ تتخيل الشكل الذي تشوفه مثلا في الفيديو، إنه هذا الشيء بيعمله بينفذ بشكل دائم الشكل التخيلي للخريطة الذهنية. مثلا كان قلب نضيف بالأسفل بطن مثلا، ونضيف إنه بيتنفس من البطن فعلا هذا، ونتخيل إنه أساسا بيقدر، وهو مجرد شيء تخيلي، وأنت أساسا هذا التصور بحد ذاته بشكل دائم بيعطيك انطباع أنه أنت قادر بدون شك. يعني الموضوع مثلك مثل غيرك، مثل خيالك، مثل هذه الأمور. تبدأ تربط الأمور هذه. وأيضا الميزة الخيال أنه لو مارس معها العادة، طبعا تكلمنا في الدرس الثالث عن العادات، لو مارسنا العادات معه وخلينا أساسا أنه يكون التخيل جزء من عاداتنا. يعني إحنا العادات تكلمنا في معنا محفز، في معانا العادة نفسها، وفي معانا الغرض من العادة. طبعا الغرض من العادة، الغرض من الخيال أيش معروف، غرض من الخيال له أغراض جدا كبيرة. نحتاج أن احنا نزيد الذاكرة، نحتاج منها أهداف صحية، نحتاج منها أهداف نسير أمور الحياة الحقيقية لنا في الحياة لغرض طاعة الله. يعني هذا هو الأساس. وأيضا علوم القرآن الكريم، طبعا أنصح نصيحة، يعني إذا سمعت
يعني البعض يقرأ قرآن بشكل جدا مطول، وإذا سمعت بس وأنت ماشي على الشارع مثلا حد بيدي آية معينة، حاول أنك لو في فرصة أنك تقتنص منها شيء معين أو كلمة اقتنصها. أنا لاحظ أني أنا دائما أميل إلى القلة وكثرة الفائدة. يعني مثلا لو مثلا وأنا ماشي سمعت ومن السماء رزقهم وما توعدون مثلا، مجرد سمعتها على الماشي يعني بتتأملها، بتاخذ لها فرصة تأمل، بتعطيك اندفاع انك تعرف المعلومة هذه بحد ذاتها فقط، ما ايش معلومة ثانية قد ما تخصك الآن، تخصك في وقت ثاني. اي معلومة بتقراها حاول انك خاصة في القرآن الكريم بيكون فرصة ان احنا نطور الجانب العقل الباطن، دائما بنستغله بان احنا نستفيد من القرآن اشياء كثيرة جدا ونفعله بالعقل الباطن. لكن العقل الباطن موجود معك بشكل مستمر، وهذا هو الغرض، انه يكون معك شيء موجود بشكل مستمر. انت بتستخدمه صح انه لغرض طاعة الله، وكانت بس بتستخدمه بعدها لكل ما تحتاج. يعني مثلا تخيل انت، يعني طبعا من الاشياء المهمة ايضا ان يكون الاصدقاء والاصحاب، حاول انهم يكونوا ناس ينفعوك وايضا انت تنفعهم. يعني بيكون فيكم اشياء جدا جميلة. طبعا إذا ما كانش في أصحاب بالشكل الذي أنت ممكن تتخيله، بس ممكن إنك تخلي خيالك صديقك ويكون هو الدافع الأساسي إنك تتعلم بشكل إيجابي. يعني ما تخليش التأثيرات الخارجية تأثر عليك أنت وخيالك. إذا بدأت تتأثر من الجانب المحيط كل الأشياء السلبية، أكيد بتأثر أنت، بتتأثر خيالك، بتلاقي نفسك يعني مقدار تعلمك معتمد على علاقتك مع الخارج، مقدار علاقتك مع الأصحاب، بتلاقي أنك مش تبع نفسك. الخيال بيخليك أنك تبع نفسك، تتبع أوامر معينة عظمى للخالق عز وجل وتنفذها أنت، وتنفذ كل ما تحتاج. وأيضا بتحط أنك يعني كأنك تقول رسالة إلى الله سبحانه وتعالى، أنك بتقول هذه حياتي وهذه أدواتي وأنا سأعمل واحد اثنين ثلاثة. منها أنك تطور نفسك، منها أنك تبني شيء لأحفادك، منها أنك تبني شيء يفيد به المجتمع، من هذه الأمور. طبعا الخيال مثل ما ذكرنا صعب أن احنا نتكلم في درس أو اثنين أو ثلاثة أو أربعة، من الصعب جدا يعني احنا نتكلم في الموضوع هذا، بس نحاول أن احنا نرسم في صورة تخيلية. طبعا في كل فيديو مثل ما ذكرنا بيكون في معنا مقطع كرتوني بيساعدنا أيضا على التخيل. بنحاول أن احنا نحفز الخيال، وأيضا نحن نتكلم على خرائط ذهنية، والخرائط الذهنية هي عبارة عن معلومات بنحتاج فيها أن احنا بشكل مستمر نتكلم على المعلومات، وأنه لازم تكون أنت يعني مطلع على عدة جوانب وكيف تحليل المعلومات بالنسبة لهذا الجانب. نتعلم كل هذه الأمور، بس تقريبا اليوم بيكون هو الدرس يعني شبه الختامي لموضوع الأساسيات الذي تساعدنا أن احنا ندخل في الخرائط الذهنية والمعلومات العميقة بشكل جدا قوي، وأيضا مستعدين بأدوات تساعدنا أن احنا نبني الفكرة التخيلية مثل ما بنيناها في أول مرة، وأيضا نساعد أنفسنا أن احنا نتوازن بشكل من أجل نتحرر من أي قيود يخص المعلومات أو أي تشدد لأي جانب من جانب المعلومة. وأيضا بنبني العادات مثل ما ذكرنا في الدرس الثالث، وأيضا بنبني مثل ما ذكرنا اليوم في الدرس الخامس تقريبا، ذكرنا أنه يكون معنا الخيال موجود ويكون محفز لنا لأشياء جدا قوية وكبيرة جدا. وأيضا بتكون الخيال هذا مؤسس وببنية تحتية تقام على طاعة الله. هذا هو العقل الباطن، يحتاج ضوابط عليا، هو مبرمج بهذا الأساس. احنا لو تخيلنا أن البرامج كلها بتمشي على أسس معينة، فالعقل الباطن يمشي بأوامر الله العليا. هذا كلام أنا كده أقوله أنا بصفتي مبرمج، عندي شوية معلومات، بس ربما أتوقع أن هذا المعلومة بالنسبة لي كتجربة شخصية، أن الخيال والعقل الباطن يحتاج إلى علاقة قوية مع الله سبحانه وتعالى، وأيضا يحتاج إلى ثوابت عظمى تستند عليها لأجل يكون معك دعم وسند إلى مدى حياتك. إذا كانت بضوابط أساسية عليا بتلاقي أن العقل الباطن شيء خيالي مدى الحياة. طبعا بعض الناس ينبهر أنه إذا رجع إلى الله بنية صادقة أن حياته تتغير جذريا. طبعا سبحان الله، الله جاب الأدوات. إذا أنت صادق بنياتك في الأعمال معينة، سخر لك العقل الباطن بأشياء لا يمكن تصورها.
فنحن نستغله ونستغل النية الصادقة في الأعمال، نستغل النية الصادقة في كل شيء في الحياة، وبنلاقي إن الله بيحقق لنا كل ما أمر في القرآن، كل ما وعد في القرآن، وإحنا بنلتزم بكل ما أمر في القرآن وبكل ما نهى في القرآن. عندها إحنا بنشغل الخيال، بنشغل العقل الباطن بشكل مستمر مدى الحياة. لهنا وتحياتنا لكم، إن شاء الله يكون كل الدروس اللي بنتابعها مفيدة. ما أحبش أطيل عليكم، إلى اللقاء.